هذا الحيوان اسمه فيل. فيل. elephant. elephant. جسمه ضخم وكبير. لديه خرطوم طويل ليحضن أصدقائه. أذانه كبير جداً وتساعد للسماع بشكل أكبر. له إنياب طويل هو يحفر بها ويدافع عن نفسه بها. طيب وحنون. قوي وشجاع. له 4 أرجل كبيرة. ماذا تتوقع أن يفعل الفيل إذا شعر بالحر؟ يرش الماء على جسمه بخرطومه.